أنا قدها وقدود، هدخل الموت أموته وأطلع لكم. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. فيديو اليوم كما هو العادة كارثي من أحد القساوسة، وكما قرأتم في العنوان قسيس يسبب في دمار النصرانية. هذا القسيس بالفعل دمر النصرانية أكثر وأكثر. طبعا هو ليس قسيسا، لكن أنا وضعت العنوان قسيس لأن لو وضعت كلمة أنبا ممكن الأغلبية لن يفهموا، لكن هو الحقيقة هذا الرجل أنبا بمعنى أعلى، يعني أسقف أعلى من درجة القسيس، يعني هذا تحت البابا بقليل، يعني الرتبة التي تقل أقل من البابا مباشرة. فهذا أسقف الذي هو الأسقف الأنبا رفيل، وهو كان مرشح لكرسي البابوية بعد موت الأنبا شنودة. طبعا قبل أن أعرض عليكم الفيديو الكارثي هذا، في كلمة رائعة جدا قالها الإمام ابن حزم رحمه الله. معنى كلامه قال: لولا أن رأينا النصارى بأعيننا ما صدقنا وجود عقيدة النصارى. هذا يعني فيما معنى كلامه. ماذا يقصد هو هنا بكلامه هذا؟ يقصد بسبب أن أي شخص يطلع على عقيدة النصارى ويعرف مباشرة، طبعا بمجرد اطلاع بسيط، يعرف مخالفتها للعقل والمنطق، ويعني عقيدة لا يمكن بأي حال من الأحوال تتوافق مع العقل. لذلك النصارى أصلا نفسهم وجدوا حلا لهذا الموضوع، قالوا إن عقيدتنا تفوق العقل. هم بنفسهم يعرفون هذا الكلام. فلذلك الإمام ابن حزم يقصد: لولا أن رأينا ناس يتعبدون بهذه العقيدة كنا ما صدقنا وجود عقيدة هكذا. وجود عقيدة هكذا ما كنا صدقنا أبدا. والله حقيقي، يعني صراحة كلامه حقيقي فعلا، لأن ما نراه من كوارث في العقيدة النصرانية، مع احترامي طبعا حتى لا يفهم أحد أني أنا أسيء، بس هذا واقع، أنا لا أسيء لكن هذا واقع. ما نراه من كوارث في العقيدة النصرانية من مخالفات للعقل والمنطق وأشياء عديدة، منها ما سنعرضه الآن، وهو موت الإله الذي عرضناه سابقا أكثر من مرة، لكن اليوم مصرح أكثر من الأنبا رفيل. الأنبا رفيل قال كلمة، دعونا نسمعها ثم سنشرحها. نسمع ماذا قال الأنبا رفيل. الله ممكن يموت؟ لا، الله غير قابل للموت. طب أنا عايز أموت عشان خاطركم، فراح واخد جسد قابل للموت ومات بيه. عشان كده بنقول له في صلاة الإجبية: يا من ذاق الموت بإيه؟ بالجسد. في وقت الساعة 9 داء الموت من أجلنا نحن الخطاة. لو ما عندوش جسد يموت إزاي؟ عايز أشبهها لكم تشبيه. هو ممكن الورقة دي ممكن أقطعها، صح؟ صح؟ طب المية دي ممكن أقطعها؟ مش ممكن تتقطع. طب أنا عايز أقطع المية، هروح أعمل كده، بقت الورقة إيه؟ تحدى بالمية، وروح مقطعها كده. إيه رأيكم؟ يبقى المية داءت التقطيع من خلال الإيه؟ الورق. المية دي تشبه اللاهوت اللي مش ممكن يموت، مش ممكن يتقطع. والورقة تشبه الناسوت اللي ممكن يموت. لما اتحد اللاهوت بالناسوت أصبح ممكن الله يدوق الموت من خلال إيه؟ الجسد. طب ليه يدوق الموت؟ بدل ما احنا هو ما دقش الموت، احنا اللي هنتعكي فيه. فقال: لا، استنى، انتوا مش هتقدروا عليه، اللي هيموت مش هيعرف يقوم. انا قدها وقدود، هدخل الموت اموته واطلع لكم. طبعا هنا اعتراف من الأنبا رفيل بكل صراحة أن الله في العقيدة النصرانية عياذا بالله مات. طيب
إذا ما معنى كلامه هو في البداية لما قال الله لا يموت، غير قابل للموت، ثم قال مات بالجسد؟ ماذا يقصد بهذا الكلام؟ هو يقصد أنه الله سبحانه وتعالى بطبيعته لا يموت. فالأنبروفيل قال لك هو بحسب عقيدتهم هو عاوز يموت عشان طبعا عندهم هم عشان يكفر خطيئتنا وهكذا يموت على الصليب. عاوز يموت يعمل ايه؟ قال لك ياخذ جسد، الجسد هذا قابل للموت، اذا هو بدون الجسد لا يموت، لكن لما يتحد بالجسد يموت. واعطاك مثالا على موضوع الماء، قال لك الماء هذا لا يمكن اني انا امزقه، لا يمكن ان يمزق هذا الماء. طيب كيف يمزقه؟ ياخذ ورقه يغطسها في الماء فتمتلئ هذه الورقة ماء ثم يقطعها، فبالتالي قطع الماء. بماذا؟ بمساعدة الورقة. إذن الورقة جعلت الماء قابل للتقطيع. فهو يقصد نفس الشيء، قال لك الإله قبل الجسد غير قابل للموت، لكن لما اتحد بالجسد، اتحد بشخصية يسوع المسيح عندهم، أصبح قابلا للموت. وخلي النصارى يسمعوا الكلام جيدا ويعيدوا الفيديو. الأنبروفيل ما قال الجسد الذي مات، الأنبروفيل ما قال الجسد الذي مات. دعوني أعيد لكم ما قاله الآن، تعالوا أعيد لكم ما قاله. تشبه الناسوت اللي ممكن يموت. لما اتحد اللاهوت بالناسوت أصبح ممكن الله يدوق الموت من خلال إيه؟ الجسد. هل سمعتم؟ لم يقل الجسد الذي مات، وإنما قال الله يذوق الموت بالجسد، من خلال الجسد. يعني الجسد وسيلة مساعدة، زي ما الورق ساعد الماء على التقطيع، فالجسد ساعد، جسد الإله ساعد الإله على الموت. لذلك عشان تنتبهوا لهذه الفكرة، لأن النصارى دائما يقول لك اللاهوت لا يموت وإنما الذي مات الجسد، وهذه هرطقة. وأنا لذلك يعجبني الأنبروفيل وأنا أحترمه جدا حقيقة، رغم أنه عنده يعني بعض الشطحات هكذا، لكن حقيقة هو صريح، يعرض النصرانية كما هي. هو من القلائل الذين يعرضون النصرانية كما هي، الأنبروفيل. صعب جدا الآن يأتيك منصر يدعوك لاعتناق النصرانية ويقول لك الإله ذاق الموت من خلال الجسد، استحالة تسمعها من منصر، هذه مستحيل، رغم أنه يعرف في قرارة نفسه هذا، لكنه يخجل من عرض عقيدته عليك يا أيها المسلم، ولذلك يريد أن يكذب عليك ويخدعك. لكن شوف الأنبروفيل، عشان الأنبروفيل مش هامه مين اللي يعتنق النصرانية ولا ما مش مين، هو المهم يعلم الذين أمامه من النصارى، تمام؟ ما يهموش هو، لأنه هو مش منصر. الأنبروفيل مش منصر، هو همه أنه يعرض العقيدة هكذا، ولذلك قال هذا الاعتراف. والأنبروفيل عنده أكثر من اعتراف على فكرة. مرة قال نحن ديانتنا مش ديانة توحيد، وهذا إن شاء الله في المرات القادمة نقوم به بحلقة عن هذا الفيديو. فبالتالي نعيد، لم يقل الأنبروفيل، لأني عارف أنا فيك حيكتبوا لي في التعليقات النصارى يقول لك مات بالجسد، مات الجسد الذي مات. لا، اللاهوت مات من خلال الجسد، ذاق الموت من خلال الجسد. فإذا الأنبروفيل، نعيد باختصار، الأنبروفيل قال إن اللاهوت غير قابل للموت بدون الجسد، لكن لما اتحد بالجسد ذاق الموت. وأعطى مثالا جيدا عن موضوع الماء، إن الماء وحده هكذا لا يمكن أن أقطعه إلا إذا بللته، إلا إذا أخذت ورقا وبللت هذا الورق، غطسته في الماء، فأصبح هذا الماء مختلط بالورق، فأصبح الآن الماء ممكن أن أقطعه. إذن الماء الذي تقطع، هكذا قال الأنبروفيل. فبالتالي اللاهوت هو الذي مات من خلال أو بمساعدة الجسد. هل هذه عقيدة تتبع؟ عقيدة تقول الإله مات؟ طبعا هم النصارى بعدين يقول لك لا، هو قام بعد 3 أيام، ولذلك هم يحتفلون بعيد الميلاد، بعيد القيامة، الذي للأسف الشديد يذهب بعض المسلمين ويهنئونهم به، يهنئونهم بقيامة الله من الأموات حسب اعتقادهم الباطل. وهذا تحدثنا فيه في حلقة الاحتفال أو جواز تهنئة النصارى بأعيادهم. فهل هذه عقيدة تتبع؟ تقول خالق الكون مات؟ من كان يدبر الكون في هذه 3 أيام التي مات فيها اللاهوت؟ ما زلت أكررها،
اللاهوت ذاق الموت من خلال الجسد. أشكركم على حسن الاستماع، نلتقي بكم إن شاء الله في حلقة جديدة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.